السلام عليكم، معكم coach ايوبين. التساؤل ديال اليوم هو: فين هما les sociétés اللي كيخدموا les débutants في المغرب؟ الجواب على هذا السؤال، غنحكي لكم واحد القصة طرات لي انا شخصيا. نهاية 2010، من بعد ما رجعت من مراكش، دخلت لكازابلانكا وبديت كنقلب على خدمه. بقيت واحد المدة ديال 6 شهور وانا كنقلب على خدمه، alors que انا يلاه سديت une société و j'étais mon propre patron وكانوا عندي 12 واحد اللي خدامين معايا. دوزت هذيك 6 شهور وانا تالف. كان استفدت منها، قريت كتوبه، تعلمت شحال من حاجه، ولكن في نفس الوقت ما عرفتش كيفاش نعاود نرجع من le statut ديال un patron لل statut ديال salaire او salariat. ملي قرب الصيف، تلاقيت مع واحد السيد من الاصدقاء ديالي، قال لي: واش كتعرف شي stagiaire او شي واحد بغى un stage عندنا في la société؟ هما c'est une société de consulting. بدون تردد قلت ليه انا، parce que vraiment كنت عييت من هذيك la situation ديال التالف وبغيت vraiment، j'avais besoin d'un salaire. ولكن هو يقول لي: ايوب، راه le stage il est non rémunéré، يعني غتخدم 3 شهور فابور. ملي سبقت وقلت ليه واخا، ما حشومه نعاود نقول ليه ولا وهذاك لي، صافي ماشي مشكل، انا j'accepte le stage. Effectivement مشيت تلاقيت مع le patron، دوزت l'entretien، ما غنقولش خدمت، mais ils m'ont accepté. ريحت مده ديال 3 شهور وانا خدام. الشهر الاول بديت كنتعلم des éléments من جديد، شي حوايج اللي لا علاقه، parce que انا كنت في ال e-commerce ومن بعد رجعت ل tout ce qui est développement de logiciel. واخا هو c'est la formation ديالي initiale، ولكن plus ou moins ما عمرني خدمت بها. Donc تعلمت شنو هو création ديال un logiciel، mais surtout le conseil في tout ce qui est comptabilité et gestion. Donc تعلمت في الشهر الاول كنمشي، je me déplace à mes propres frais حتى la société. عندي une voiture، كنخرج مع 12 وجوج، خصني ناكل على برا parce que بعيد على الدار. مباشرة في الشهر الثاني بديت كن déplaça انا عند les clients، باقي ما عنديش salaire. الشهر الثالث كذلك ما عنديش salaire. 3 شهور و10 ايام، صافي vraiment عييت. Mais à ce moment مشيت هضرت مع le patron، قلت ليه: السلام عليكم. وعليكم السلام، راه le stage سالا، غنمشي بحالي. وقول لي: على انت كيفاش؟ قال لي: اسمح لي، راه justement راه نسينا ما درناش معاك اللازم. قلت ليه: شنو اللازم؟ قال لي: لا، راه vraiment راه بغيناك تخدم معنا. Bref، باش ما نطولش عليكم، الشمس قربت تمشي. غير اللي بغيت نقول هو en résumé باللي باش تلقى خدمة facilement في المغرب خصك مجموعة ديال الامور هما بساط جدا. اولا خصك un réseau او معارف. كيفاش تقدر ت créer les réseaux معارف؟ اولا tout ce qui est club، les clubs des anciens étudiants، اي club ممكن تلقاه sur Facebook وعنده ارتباط بهذاك الشيء اللي قريتي انت. Des séminaires، الا كان un séminaire ولقيتي sur Facebook ولا في اي بلاصه، شارك في داك le séminaire، حضر، تلاقى مع الناس، تعرف عليهم، خذ les numéros التليفون ديالهم وبقى معاهم en contact. هذوك هما اللي نهار غادي تبان عندهم شي حاجة في la société ديالهم ولا في شي بلاصة يقدروا يتفكروك، d'accord؟ الحاجة الثانية هو ان ما تخافوش تخدموا فابور. الخدمة فابور خصك غير تكون intelligent وتختار مزيان. شحال من مرة هذاك الفابور او تخدم بلا فلوس كيعلمك، كتعلم وكيفتح لك بيبان، لان 90% من هذاك الشيء اللي كنقراو في l'école ما عنده حتى شي علاقة مع les entreprises réellement. Donc الا ما عمرك دوزتي une entreprise وما خدمتيش، ما تعاملتيش مع الناس، ما عرفتيش كيفاش كتدخل مع الصباح، كيفاش هذا تهضر معاه، c'est tout un savoir-être اللي l'école ما كتعلموش لينا، d'accord؟ كان معكم coach ايوبين. التحقوا بيا بال site ايوبين.com. كنتسنى les commentaires ديالكم والتعاليق، les emails كنجاوب عليهم واحد بواحد. السلام عليكم.